البادجي هو طائر جميل جدا ينتمي للبغبغاوات ويمكنه التكلم وقد يكون صديقك المفضل. موطنه الأصلي أستراليا، يعيش في جماعات كبيرة وله ألوان كثيرة جدا جدا ورائعة، وترى عظمة الملك عز وجل في تداخل ألوانه وشكله المبهر والملفت للنظر. ولحسن الحظ فهو متوفر في كل الدول، وإذا قررت تربيته اتبعني في هذا الموضوع. 1. يجب قبل الشراء أن تتأكد أن لا أحد من أفراد الأسرة يعاني من الحساسية للطيور. 2. توافر الوقت. هذا الطائر نعمة من الله علينا بها، وقبل الشراء لا بد أن تكون متأكد من توافر الوقت لكي تهتم به، بحيث تنظيف طعامه من القشور وتغيير الماء يوميا وتنظيف مكان الفضلات. ولا تنسى أن امرأة دخلت النار في هرة. 3. تحديد نوع المراد. الحجم. يجب أن تعلم أن هذا الطائر اسمه البادجي وينقسم إلى: 1. أسترالي وهو الأكثر شهرة ومعروف. 2. الإنجليزي وهو مثل الأسترالي ولكنه حجمه أكبر حوالي 3 مرات وشكله أفضل وبه مواصفات خاصة من حيث الشكل وشكل الريش وحجم الرأس. 3. الأنصاص وهو ناتج عن تزاوج إنجليزي مع أسترالي، نص إنجليزي ويكون الأفضل من الأسترالي وأقل من الإنجليزي. أما اللون كما ذكرنا من قبل أن هذا الطائر له ألوان عديدة، وباختلاف الألوان يختلف السعر بالألوان، أن نقصد الطفرات، وأشهرها أخضر، أزرق، أوبالين، أينو، إسبانجيل، وألوان كثيرة وعديدة. 3. الأفضل لا بد عن اختيار الطائر أن يكون ريشه متناسقا وغير متسخ عند فتحة المجمع، ولا يرشح من أنفه، وجسمه متناسقا ولا يكون مليس، سمين وطبيعي حيث تكون أصابعه لا تحمل تشوهات مثلا، ويكون نشيط ولا يكون نافش ريشه وجالسا في جانب القفص.